بديتي. السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز الغاليين، تحية لكم كبيره. كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير وعلى خير، وكنتمنىكم تكونوا في صحة جيدة يا ربي وفي احسن الاحوال. ونلقاكم هذا la vidéo هذا بواحد الطاقة زوينة كيف ما انا نايضه بها هذا النهار هذا. وكما كتشوفوا هذا النهار ال week-end ومن بعد ما داز عيد ميلاد ديال لاله نور. والمهم الصراحة الله ما شاركناش معكم الروينه الاخرى والجميع وداكشي، حيت صورات اختي امل في القناة ديالها، صوراتني داك النهار فاش صبحنا هنايا ومشيت انا وصلت لاله الدريسيه للدار وداكشي. هي مسكينه بقات هنايا تكلفات، جمعوا هي والبنات الدار وسيقوا، وراه صورات معكم فيديو عندها في القناة ديالها وشفتوه. كنتمناو ليها ان شاء الله تيسير حتى هي في القناة ديالها والله يوفق الجميع يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين، ضروري من الحداقه وضروري من الحكانه. الخوت الدار راكم عارفين، عرفتوا الدار بحال شي حرب كتحاربي معاها يوميا، اليوم اللي كديري اليوم كديريه غدا، والله الشغل ما كيساليش. والله ما كيتسالى. هاد النهار هانتوما كتشوفوا انا كنسيق من هنا للعشيه تلقايها عاوتاني ترونه كيلعبوا الدراري. ايوا هانتوما كما كتشوفوا خوتي، والله العظيم الا واحد الريحة ديال Sanicroix يا سلام. عرفتوا جبت هاد المرة واحد الزرق، هاد الاميمة عندهم عليهم واعر واعر. حتى داك goutte à goutte اللي عندك عجبتني ريحتهم. هذاك الشوف باش كنسالي تسيق. هانتوما المتتبعين جبت هاد ماكسيس الازرق، اللون الازرق عرفتو خطير. عرفتو كنت كنجيب الخضر، والصراحة هذا فاش عاوتاني جربته عاوتاني زاد على الخضر، الصراحة واعر واعر واعر. واحد الريحة كيخليها في الدار بحال شي بارفان. وكما قالت اختي اميمة داك goutte à goutte عاوتاني كنخليه ملي كنسالي التسياق، وهذاك عجبتني ريحته زوين، tapis وكنرشو في الطواليت عزكم الله. ايوا كتبقى الريحة يا سلام. انا بعدا من دوك العشاق ديال الروايح الزوينة، ما كنحملش نشم نسمع ما كنحملش نشم شي ريحه الدار خايبة. وانتي بقاي تضحكي تما، بقاي تضحكي جالسة مخبيه تما كاينه مور الكاميرا وما كتعاونيش. ها نتوما عاد جات قالك جاية مبرزه ليا. هيا حنان، صباح النور حنان. صباح الخير، كصبحتوا مزيان؟ السلام عليكم المشاهدين، لاباس بخير؟ كيف بقيتوا نتوما؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا شوية مع الصحة؟ توحشتكم بزاف ولا توحشتكم؟ سولوا عليك ولا حتى انا توحشتهم بالله ولا القسم. غير الظروف تنقول لكم ديما، غير الظروف صافي هي اللي كتشدني وصافي. ولكن راه كنت المشاهدين جاية، يلا انا لتحت، هي راه كتسيق البالكون راه بغات تخوي عليا الماء، كتغدوش ليا قبل ما تمشي للحمام. خايفة فيا جاية غتمشي للحمام دابا، راه جاية على اساس الحمام. وانا كنسيق البالكون كنحكو داك الشيء كنكب الماء، كنشوف الماء غيهبط لي فوق الراس. شوف المشاهد، فاش طليت كنلقاها هي، قلت لها بات لي هي، بقات كضحك، قلت لها غنعاود لك بعدا ندير لك ال couche الاولى غتمشي للحمام تكملي الحمام. المشاهد راه ماشي هكاك، غير خايفة فيا قوة شحال هادي ما جيت، كتبغى ديرها ليا غير بالعالي باش دوش ليا في والله الا كيسولوا عليك، كيسولوا قالوا لي واش ولات جات حال مور عيد ميلاد، قلت لهم راه ملي مشات امان حتى هي كتسول عليك والله العظيم. مسكينه الله يسول فيها الخير. والصراحة الله درنا حبابنا من اليوتيوب والله العظيم الا واحد الفرحة الصراحة الله كديري حبابك من اليوتيوب. يعني هذا اليوتيوب هذا كيلاقيك مع ناس مزيانين والحمد لله تعرفنا مع ناس كثارين، ويعني لا اللي عندهم القنوات ولا اللي ما عندهمش الصراحة الله والله العظيم الله يسهل على الجميع. انا كنتوحشم صراحة فاش ما كنبانش معاك، راني كنتوحشم بزاف صراحة والله. صراحة هادشي ما كاين والله لا يخطيهم. شكرا. عاد انت كتقرب ليها في les vidéos ياك شحال هادي ما قربنا معاك شي واحد. ايوا كتعجبيهم كتنشطيهم نيت. بارك الله فيك. ايوا امي عطي واحد الكلمة لماما. امي مسكينه عيانه هاد الصباح الله يشافيها. السلام عليكم، كيف بقيتوا مزيان؟ هاني انا بخير، نيتي لاباس عليكم كي دايما القاعة. ايوا انا سمعتكم رايحين البارح الماش كنت لكم والله لا هو لاباس عليك الله يشافيك. الحلاقم كيروح للقلب وكتروح للحلاقم جوجهم. ايوا اللهم لك الحمد. كيفكرنا مرة مرة كيفكرنا الله. الحمد لله الله يشافيك ويزيد فرحتك. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع. امين يا ربي امين. الله يزيد فرحتك امين اللهم امين. سنة الحد كنتفرج فيك. شوف شوف كتفرج فيك كتبربر. شوف شوف هي مرتاحة مرتاحة في التاح. يا ربي اللهم تقعدي ديري الغدا. لا خصني غدا الحمام غادي خصني ما خصنيش نتعب بزاف. كندير عاوتاني باش نرجع. سمعوا سمعوا قالت ما خصهاش تتعب، قالت لك اللغة العربية خدامه. حيت غديري مجهود عضلي في الحمام غتحكي. نقدر نحك. عاوتاني باش نرجع. نعس. يا اختي ارتاح. خاصك شي عسل لا بالليمون. اليوم عندي congé. congé اليوم. لا اليوم عندي. ايوا تستاهلي يا لاله مالك. الله فيك، الله يخطيك. تستاهلي كل خير، تستاهلي اكثر. الله يخطيك، بارك الله. والله العظيم. ايوا المتتبعين ديالنا كما كتشوفوا ماما مسكينه صبحات هاد النهار، هاد الصباح مريضه بحلاقه. الله يشافيها. عجبنا ليها نيت الدوار، شربت واحد الكينه واخا هكاك مسكينه عجنات. والله والله الا عجنات. كيشدوا فيها هي كي والله إلا. كيطيح الحلق وكيتخلطوا. عرفتي واحد المرض عندها خايب، ملي كتمرض كنقول نمرض انا وما تمرضش هي. الله يشافيها. والله العظيم. الله يعينك. والله يشافيك. كيغيروا عليا بزاف، كيديروا داك السخانه لا البارده. عليهم. شي صعب. هما قاصحين صعاب. شوية ونزيد. غتمشي سيري مع حنان ماما تحك لك. حك. فيها تحك لك. كدير علينا سيري معاها تحك لك، نحك لها مالك ماشي نكسلها كاع. جاتك الغيرة ولا؟ ايوا العاود. ايوا المتتبعين ديالنا غادي نخليكم معنا حتى تكملوا معنا نيت la vidéo على طبيعته. الصراحة والله ما كما قال لك ما مزوقين ما حتى حاجة، راه فيديو على طبيعته، روتين ديالنا في الدار عادي كما كتشوفوا. حنا جابدين الدار كنسيق شوية، غادي نصبن ان شاء الله ونديروا الغديوه ديالنا وخليكم معنا. سناء كتصوبي لنا شي غدا. يا اختي راني كنقاد الغدا وراه الدار فيها واحد الصمت ما نقولكمش عليه الصراحة، راه لا يخلي شي واحد بوحدو. امين. عرفتوا راه حنان وماما مشاو للحمام، ايوا مشاو يتحموا، ايوا انا واميمه بقينا في الدار. كنوجدوا ليهم الغدا، كنوجد ليهم واحد الطويجين ديال الحوت مغربي بسيط المتتبعين ديال الدراوش والله العظيم. ها انتم راه عندنا بقى لينا هنايا الشطون، مهما قالوا له شطون حتى شطون بحال اللي قالت ماما. ها انتم استفتوا بحال هكايا الصراحة هاد الستيفه. ودرت هنايا هكا les tranches ديال الحامض ومطيشه هكا، وهنايا حكيت واحد الحبة ديال المطيشه ودرت العطريه والربيع والثومه. المهم غتجي واحد التشرميله ناضيه يا سلام. المهم هنايا درت فيها كلشي باش نديرو من الفوق. انا راه الحامض وكلشي المطيشه كلشي كيكون عندي مغسول ناضي في الثلاجة، فاش كنجيب الخضرة من السوق كنغسل كلشي ونديرو في الثلاجة باش كنلقاه واجد، غير كنجبد ونصايب. هنا غادي ندير ليه شي شوية ديال الماء. ايوا صافي نخلط هكا التشرميله ديالنا ونديرها، ايوا نردو يطيب ان شاء الله. ونديرو هنايا باقي لنا الحوته اميمة هنا غادي نقليه ها نتوما. وهنايا غندير واحد شلاضه ديال الخس والليمون كتمشي مع الحوت، كيعجبني انا الليمون والخس مع الحوت الصراحة. ونديرو شي شليضه هكا ديال البصله والمطيشه والخيار، الشلاضه المغربية salade marocaine ياك اميمة؟ كاين. ايوا اميمة معايا دابا نتعرفوا عليها ان شاء الله. شكون هي هاد اميمة هادي؟ ان شاء الله. شكون هي هاد الوجه الجديد؟ نشوفوا واش تبان معنا في القناة ولا ما تبانش. المهم على حسب الرغبة ديالها هي، كل واحد كنخليوه على خاطره. فايته خلاص بنتي معايا اميمة. في عيد ميلاد ديال الياس العام بنتي اللي بنتي، ولكن ما هضرتي ما والو. لا. ايوا دابا ان شاء الله نشوفوا على حسب رغبتها هي ان شاء الله، وعلى حسب المهم. بغات تبان غتبان معنا ان شاء الله وتعرفوا عليها. راه الصراحة الله شنقول لكم، ما هي مع عائلتي، ما هي غير اخوه ديال الله. المهم الحمد لله على هذه النعمة هذه اللي كيلاقيني ربي مع الناس الملاح والناس الجود والكرم والخير، وكيبقى الوجه نقي الحمد لله. يعني دابا الا بانت معاكم وغادي نشرحوا لكم شكون هي وعلاش مازال كتجي عندي وفين تعرفنا وشكون هي. المهم غتعرفوا كلشي ان شاء الله. ايوا صافي اختي اميمة، انت بحال هكا غادي ندير دابا هاد الشرميله هكا وغيجي واحد الطاجين يا سلام. عرفتوا مع دابا راكم عارفين الحمام كيجوع، كيجيو عيان خصهم ياكلوا وينعسوا، غيجيو فيهم نيت الموت ديال الجوع. ايوا نوجدوا لهم ان شاء الله على ما يجيو ونتغداو مجموعين ان شاء الله يا ربي بصحتهم وراحتهم التحميمه. الله مشاو نيت دابا عاد شوية غيكونوا دابا راهم بداو في الحكام مع الحمام قريب ليا انا غير حدايا الصراحة قريب زوين الحمد لله. هنا كلشي قريب اللهم لك الحمد الصراحة ديال سيدي ربي والله الا كلشي قريب. ايوا هذا ما كان اخوتي. ايوا المهم هانتوما تتابعوا معنا كلشي. شي اختي اميمة قربي ليهم الطويجين باينة كيشهي ياك اميمة؟ باين زوين يعطيك الصحة، باينة زوين طيبك تبارك الله زوينة كيعجبني. لا يخطيك حبيبه ديالي. نزيدو غير واحد المزيوده هنايا من الفوق. خلاص المساند الرسمي ديال الطياب ديالنا المساند الرسمي ديالك انا ما كيعجبنيش الحار. انت خلاص ما عندكش مع الحار بحال راجلي تا هو نهار اللي كندير الحار في الطياب يبدا نخليه بلا ماكله الصراحة مسكين والله ما كيفرعوا. وانا عرفتو الا ما كانش الحار صافي ما ناكلش. عرفتي الولف داكشي غير مع الولف. هو راه كيفرع، ولكن الانسان خصو الصراحة ينقص شوية. وهذا ما كان. المهم دابا غادي نرد الطويجين ديالي يطيب ان شاء الله يا ربي، ونجمع هاد الروينه في الكوزينة ونرد الماكينة ديالي تصبر ان شاء الله، وعلى ما يجيو ونكملوا معكم la vidéo ان شاء الله. يلا خليكم معايا. سلام. ايوا حنا المتتبعين ديالنا لاله حنان اليوم كيف ما قالت راها congé، راها congé يا المتتبعين، وقال لك لاله زينة وزادها نور الحمام. اختي ومالي اختي. انتم يا خوتي فش علينا. شكون بحالي؟ نورتي. ياك. صحة وراحة. يعطيك الصحة. صحتكم. الله يعطيك الصحة. الله. ايوا كي جاتكم التحريمه؟ مزيان وحق لا فنة. مبرعة. مزيان يا اختي والماء. انا كنا انا ضربت بسخطه. شفتي حيت مريض الحلاقم. سلام. حنا ما قصرناش من جهتنا. ياك والله الله يخليك، بارك الله فيك. سلام مشاهدين. مزيان وحنا عندنا الحمام لقينا سلام واجدنا الغديوه من نيت غديوه، واش من غديوه، واش الله يهديها هي هذيك رجنا هو هذاك ديال التحميمه النيت. النيت نتاع التحميمه. اودي ديال التحميمه هي الحريره. ولي دابا النهار. الحريره لا كون كان درتو لنا الحريره. ان شاء الله بحول الله. ايا جي تغداي، اجي. ان شاء الله. غيا. اجي اجي تغداي. ايوا صافي، بالصحة والراحة. الله. ورينا الطاجين. ايوا المتتبعين وقتها ديالنا بعدا حنا اللي طيشوا شنو فيه. هانتوما والله وجدنا ليهم، هانتوما الطويجين ديالنا درنا لكم الحوت نيت هانتوما. هاي تبارك الله، هاي هاي هاي. ايوا تبارك الله، درنا الغديوه ديالنا، درنا لكم الحوت، درنا لكم الليمون باش تحيدوا السخفه، ودرنا لكم شليضه والحمام. صحة وراحة. بغيت نيت كيجوع. كيجوع بصح. والله كيجوع. انا نساش هذا كتبرد انا ياك. غادي ناكل الخصايف بلا ما نمضغ. ايوا حنان المتتبعين نورات عجبني بالحمامه. شنو يا اختي؟ انت يا اختي على الزين. ياك انا خطاكي وما كيشوف هي شكرتني اختي والله نيتي راني بنت. ياكي ياكي بنتي. لا راني بنت ولا خاصة شوفي يدي شوفي. ياكي والله الا الحمام الا كيفرط الصراحة. والله الا اختي زهور. واخا كدوشي في الدار واخا الشغل ماشي. تبارك الله علينا. اي والله تبارك الله علينا وربي حضينا. ياك امي بعدا شوية خاصك دابا تغداي وتشربي كيناوي. شربت. والتكاية. هي اللي لبساتني سخفت كاع، بغيت كنقلب كيدير. انت ما مشيتي للحمام حتى نهار اللي مرضتي عاد جاك الحمام. حيدت بعدا حتى انا مت نوات نقية بعدا. الموت علينا فرما الله تكمدي العظام. الحمام نمشي ونجي ونغسل ونجي نتكا ونصور الكيله الدواء ان شاء ديالي. الله دابا ديري لاباس. ايوا ان شاء الله وندير لاباس ان شاء الله. الا درت لاباس تبارك الله نتنا الله يهنينا ويهنيكم، الله يرضى عليكم الاعمار بيد الله ويجمع شملكم ويرحمنا ربي. امين. والله يرضى عليكم، الله يكون منكم. امين يا رب. الله يسهل عليكم كلكم. الله يطول في عمرك ان شاء الله. حنا كنطلبوا ربي يطول في عمرك وراه داك شوف داك النهار ضروري منه ما عند الانسان اللي غيهرب. لا بدا. والموت كثرات والله الا الموت كثرات، الله يستر ولينا كنسمعوا غير الموت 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 الموت. الحمد لله هذا هو. لا اله الا الله. هي الدنيا لا بدا نمشيو. وتحية للمتتبعين ديالنا اللي كيتابعونا وكيساندونا ب les commentaires الزوينة و les j'aime ديالهم. صراحة الله عندنا واحد المتتبعين حنا اللي كيبغيونا وديما واقفين معانا وتيسولوا فينا في الخاص وحق الله العظيم. صراحة الله نشكرهم بزاف والله الا كيبغيونا من القلب. كنقول لكم شكرا بزاف ليكم والله كنبغيكم حتى حنا بزاف كيف ما كتبغيونا ومساندينا. وهاد القناة غتطلع بكم ان شاء الله، الا ما كنتوش نتوما ما عمر هاد القناة ما غادي تطلع من طبيعة الحال. وتحياتنا للجميع وشجعونا وما تنساوناش باش حتى حنا نزيدو نقدموا لكم ونتشجعوا ونوضوا ونصوروا ونفكروا. يعني اما ملي كتكوني المشاهدة طايحة وداك الشيء واخا كتبغيها كتنوضي وديري ال courage وتصوري شي فيديو كتقولي كنضرب تماره والفيديو ما كيطلعش بلاش. يعني والله العظيم انا شحال من مرة كنقول صافي نوقف. ايوا ربي ما يخيبش. ولكن المتتبعين نطلبوا ربي السر الحمد لله. يعني ماشي دابا ماشي بحال الاول، وهذا الشيء اللي كاين الفضل كيرجع الله سبحانه وتعالى والمحبوبه اللي مساندانا وشاده بيدينا. الصراحة تحية ليهم كبيرة وكنشكرهم الصراحة من هذا الفيديو هذا، وتنقولوا لهم الله يزيدكم من فضله. صراحة الله اللي طرق الباب ديالهم ما كيردوا ليش، يعني صراحة والله ما كيردوها ليه في الوجه، كيستقبلوا الجميع. عرفتي مشات عندهم هاد الايامات اختي فوزيه رشيد، تحية ليها مسكينه حتى هي، وفرحت ملي شفت داك الفيديو مشات عندهم. وطلع ليها الفيديو صراحة الله، والله الا طلع ليها نيت فرحت من قلبي. كنتمنى ربي يعاونها على وليداتها مسكينه، حتى هي واحد المراة مكافحة هي والزوج ديالها ووليداتها. جلسنا معاها حلوة وزوينه، ومسكينه كتهضر معايا في الخاص، عرفتي واحد الطيبوبه في قلبها. يعني شنو نقول لكم، راه قال لك المثل كيقول وعلى نيتكم ترزقون، يعني الانسان كل واحد كيجازيه ربي على قد نيته وعلى داكشي اللي في قلبه. هادشي اللي كاين. جات مسكينه في صدقه وقصدات دوك الناس ما كتعرف حتى شي واحد، وجات ورحبوا بها ورحبنا بها حتى حنا مع بعضياتنا كقنوات كاملين صراحة الله. شي صبر مع شي، وكانت يعني واحد المعرفة خير، ونتمناو التوفيق للجميع اخوتي العزاز. والله العظيم الا كيف ما كنبغي الخير راسي كنبغي للجميع. انا عندي واحد القلب في شكل صراحة الله، وهادشي اللي كاين. نتمناو ربي يوفقنا جميعا، واللي كيتمنى شي حاجة الله يوصلوا ليها، حيت الصراحة ديال سيدي ربي راه الانسان فاش كيكون عنده واحد القناة كيكون يعني كيكافح عليها وكيتقاتل، ولو انهم يتزادوا له غير les abonnés كيفرح. انا مجربه ديك الفرحة والله العظيم، وانا فرحانة لك اختي فوزيه حيت شفت les abonnés تزادوا ليك، ومازال مسكينه القناة ديالها ما نفعلاش. كنتمنى ربي ييسر ليها ويسر لجميع البنات اللي كنعرفوهم واللي ما كنعرفوهمش. هذا ما كان، والله الا لقينا في ساعة الخير ان شاء الله، ومازال الخير قدام، ومازال مفاجآت، ومازال مناسبات، ومازال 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 تشوفونا عند محبوبه كاملين ان شاء الله يا ربي. غتشوفونا ديما معاهم في السراء والضراء، وكنتمناو ان شاء الله يا ربي من الناس اللي كيكتبوا كومونتيرات هكا اللي كيجرحوا بنادم ما كاينلاش. قل خيرا او اصمت، يعني الانسان ما يبقاش يكتب كومونتيرات اللي كتجرح بنادم. بحال دابا مثلا كيكتبوا علاش يعني كتجيبوا les cadeaux المحبوبة وهادي، راه الا ما جبتوش ما تدخلوش، ولا لا حاشا ما تقولوش ديك الهضرة، راه محبوبه ما كتطلبش منا نديو ليها صراحة الله. راه حنا اللي كنبغيو نديو داكشي يعني صواب. هذا ما كان. يعني اختي فوزيه دابا ملي مشات ودات داكشي راه هما ما طلبوش منها انها تجيب ليهم، راه شتي دوك الناس كيدعموك ولو ما تديش شتي، ولو ما تديش كاع كيصوروا معاك وكيبذلوا معاك مجهود وكيبينوا القناة ديالك. الصراحة ديال سيدي ربي الحق يتكال، هذوك الناس راه كيدعموا بلا ريال بلا جوج بلا حتى شي متطلبات. راه كاين اللي كيدعمك ب 5000 درهم وكيطلبها منك تعطيها ليه عادي يبان معاك في القناة ديالك ويهضر لك على القناة ديالك. وبارازهر شوف واش يدخلوا عندك الناس ولا ما يدخلوش. اما هادو تبارك الله محبوبه بقوة داك الحب اللي عاطيهم ربي في الناس تبارك الله ما شاء الله، يعني كيدعموا فابور، ومع ذلك يعني ربي عاطيهم داك الحب، دا هما كيديروا داك الخير وربي كيجازي، يعني داك الفضل ديالهم سبحان الله العظيم. الناس كيتابعوهم وكيدخلوا عند القنوات وكيتابوناو يعني كيهجموا كيطلعوا الفيديو صراحة الله. voilà قلتي تغير يدور داك الكاميرا نيت يوريك جاك الصحة والراحة. زوين والله، قلت لك غيتصايبي بال. والله الا جاك بزاف تبارك الله. قلت لكم المتتبعين والله الا كيهجموا كيهجموا يعني المتتبعين ديال محبوبه، ويعني اي قناة بانت مع محبوبه كيلبيو الطلب ديالهم وكيدخلوا وكيشجعوهم وكيتابوناو عندهم. يعني هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى عطية لدوك الناس، يعني محببهم، محبب الخلق فيهم، والحمد لله. الله يزيدهم من فضله، وهذا الشيء اللي كاين. امين امين. ايوا تغداو خليناكم بلا غدا. انا غنبدا. ايوا صافي هنا غادي نختموا معكم هذا الفيديو هذا، حتى نشاركوا معكم ان شاء الله الفيديو ديال les cadeaux ديال النونه ديالي اللي جاوها. صراحة الله كنشكروا الجميع، وهذا الشيء اللي كاين المتتبعين ديالنا. وخلينا اختي اميمة مسكينه بلا غدا. ماشي مشكل. اميمة تتباني معنا في الفيديو ديال الكادويات. يلا حبابنا مع السلامة وتهلاو لنا في راسكم.